welcome to Central Bay. علاش اجوتيتي فاطمه زهره في فيسبوك؟ عادي بحال اختي صيفط لي بوك اجوتيتها فيها شي حاجه. لا ما فيها والو، غير هي اجوتيتي فاطمه زهره وهدى ولبنى وما عرف شكون اخر اللي اجوتيتي. بحال خواتاتي، غير مشي فيك الوسواس وداك الشيء، راه هادشي اللي كاين وما كاين ما احسن، وهذا ضايضي وماشي بحال هذا الهضره ما تبقاش تقولها لي حيت فريمون طلعت لي في الراس. واه مهدي درتي لي جام خويا ناري خويا. لا ما تفقناش على هادشي. ناري مشيت فيها خوك متريني ناري مشيت فيها وماما صافا؟ صافا. شكون هذا؟ زاك صاحبي. اهلا زاك. صافا؟ لاباس عليك؟ عرفتي الا ما جلطتش فيك، بغيت تنقولها لبابا. يلا تشاف. قولي لي واحد بابا كلشي كاين في الدار ولا لا؟ علاش كتسولش هاد الزعامات؟ لا ونشربوا ونديروا معاه قهوه، واش خوك ظريف حتى ماما غير يكون ظريف، العائله كامله ظريفه تبارك الله، حياه سعيده. يلا نمشي نشوفوا بابا كلشي كاين. يلا مهدي بغيت نعرف غير الدراري ما عرفتش مالهم، كيشوفوا شي وحده لابسه الجبه تيبقاو عليها بتصر الهضره بالمعيور الخايب. واش بغيت غير نعرف واش الجبه حرام؟ هو على حساب الفخاد. Venga, venga, mi amor. Piña colada, te chamo, si senor. Why, bouge ton corps. Chemise ouverte, relax en or. وزارة بتاخ بدلوها بوزارة التلاح، ما يمكنش. نشوف هاي وزارة الحوت، وزارة الحوت غنبدلوها بوزارة بتاخ. شوف اش كتعمل الهبي؟ وكنشكل الحكومة. وكتشكل الحكومه بالتيليكوموند. علاش الحكومة باش كيشكلوها؟ دابا غنجيبو وزارة الأشجار غنزلوها هنا، وغنجيب في عوض باقي ما شكلتي هاد الحكومه وتعطلتي الهبي. بلاتي انا علاه دابا باقي والو. دابا كنشوفو بيت وزارة التلة نحطوها هنا، وغنجيبو وزارة الخارجية. وزارة الخارجية حنا قطعنا مع اوروبا، مبقيناش عندنا مع وزارة الخارجية، نحيدوها من هنا. ايوا وداك الموظفين لوزارة الخارجية فين غنعملوه؟ اييه هادوك غنجمعوهم وغنعدلو بهم وزارة جديدة. وزارة جديدة ديالاش؟ تشكيل الحكومات باش ما يبقاش انتخابات. واجي بعدا هادوك الفيتشات اللي تما في بارتي متفقين مع بعضهم بعدا. وعلاش كاين التيليكوم؟ جو تيم كوم تعطيك الدجاجه بيبي. Qu'est-ce que ce jardin? Quoi? Jardin il est beau. Ah oui, c'est sympa. Mais on va faire quoi ici? On va s'asseoir ici, là-bas, faire un peu romantique, bébé. Je sais pas qu'est-ce qui me plaît chez toi. أنا غنوري الحسك رجلو فيها بلاتي. Quoi? On va s'asseoir là-bas. Tu m'aimes? Beaucoup ولا بزاف ولا شوية؟ On va voir. Ok bébé. On va s'asseoir ici? Amine, dis-moi. Oui mon cours. Je veux savoir la signification d'un mot. D'un mot? Une mot. Tanab. On le dit tout le temps qu'on est ensemble. التعناب. أنا غنوريك شنو هو التعناب. Quoi? التعناب bébé ça veut dire que je t'aime. Que tu es mignon. Qu'on est dans une relation romantique. Oh, c'est trop mignon. ترى فيه الجوع صاحبي. ضرب 4 البيضات 5 المسمنات وبرا ديالاتي ومازال فيك الجوع. الملاوي ماشي المسمن. الله يعطينا وجهك. عمر نعم شنو هو دريس راه الله يتاوى خرج ليا مع زغب الكبال.
ولكن شو جا بحال البغريره. الله يتمليح البراوشه بحال يا العزيز الله يتمليح. جي لهنا خلينا رجال، ما خصناش نديرونجيو السيد، حنا خصنا نكونوا رجال. لا، واخا. لا هو عنده بلان خصنا لا صافي عندي راسي. زيد لي هنا جاكم بالله باش لا السميه الاخرى. امين هو هذاك مزيان مزيان. على Irina, voici mes amis Omar et Hamouda. Très enchantée. Je m'appelle Irina, je suis ukrainienne. براوشه مليحه براوشه. وين دبرت على حبيبي؟ شاد الصاك هذا شبعان عمر. ما العمر ما سمعت دفت النونو ديالك وسكتنا. اسمعني واخا الصاك مزيان كيف قلت لك راه شبعان عمر وفيكم ولا تيكم De quoi tu parles tout à l'heure? J'ai dit à mes amis que on était en Amérique. Quelle Amérique? De quoi? Moi je déteste l'Amérique. Non, l'Amérique de... اشتريني جدع. Bébé, regarde. Je t'aime. Omar, شنو صاحبي شنو؟ prenez une photo, صورنا. كنلعب سكون الاخر صاحبي راه نخسر. صورنا يا صاحبي، شوف فيا، صورنا. احيانا على الوجه photo. Vraiment, j'ai pas de boulot. Bébé, c'est pas grave. دول البر عاوتاني دول البر. ايوا كونيليكس. وي صورة زوينة. أمين. يا صاحبي ماشي مشكل العاقل الساك فين دار ماشي ساك هذا طالع هذا. ما بلاناتكم نتوما. قلت لي اختنا واقيلا فيها الفارق. شفتي هي العاقه اختك كتسطى علينا انت اللي كتسطى علينا. اسمق كاين شي ولا نمشي؟ اشنو هو اخر كتاب كان عندك؟ لا الكتاب ما كيفرقنيش انا الكتاب ديال النيبرو ديما. لا انا كندوي لك على الكتب الادبيه. داك الشيء ديال الثقافه هاد بالصحه. حنا راه البلاد عندنا كيتطبع فيها الدلاع اكثر من الكتوبه. واش عارف بلي القراءه كتنشط القدره الجنسيه؟ لا راه شي كتاب وقوي معايا الله حبوك. دابا قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ اخيرا وبعد غياب نظفت اتوبي من التراب، مسحت الامي وفتحت الاحباب. لا ماشي نعملوا لها هكا. الاسباب الضباب الكباب ماشي نعملوا لها السبب والكمال. الله اشنو تقول لنا على مشكل القراءه استاذ؟ ماشي نقول لكم واحد الحاجه. في الدول الغربيه الاطفال الصغار قبل ما ينعسوا يعاودوا لهم الاساس باش يولفوهم على القراءه. حنا الدري الصغير قبل ما ينعس ماشي يقولوا ليه نعس ولا نجيبوا لك بوعو، يتاثر بوعو. ملي يكبر كيولي هو بوعو. داكسي يا ربي السلامة، نمشي على رجلي أحسن. اختي اشنو بان لك في عزوف المغاربه عن القراءه؟ دوماج اخويا ما عندناش داكشي ديال المكتبات في الديور والكتب. حنا المخير فينا عنده فيترينا وكتلقى فيها داير فيها المان، وإلا بانت لك شي ورقه في الفيترينا عرفها غير ورقه ديال الضوء ولا ورقه ديال البنكه. حنا الشعب مثقف راسو براسو. كاين اللي مثقف على الخدمه، كاين اللي مثقف على الزواج. الناس عندهم الثقافه وحنا عندنا الثقافه. خويا توصلني معاك موتوريزي ولا طوموبيليزي سيل بوبلي. والعسل حلو العسل. لا اشنو تقول لنا على المشكل ديال القراءه؟ حنا ما عندناش البرامج ديال الثقافه. حنا راه كاين تا كيعرق شراب
هذا كيبدا يدوي لك على الثقافه، داك الشيء ديال كان لا حيثما تقول لك الويسكيه شاريها من دار الطبع والنشر والعسل. الا العسل حلو. Elle et moi on s'évade, si on reste on s'égare. Quel est ce monde où l'amour sépare? Elle m'a répondu je sais pas. Ta tête aux pieds tu es le goûter. T'es fait pour moi n'en plus douter. Mais si tu laisses tous les hommes passer, passage clouté. Tu wine t'assures tu maîtrises. Minimum le S-line sinon tu méprises. Tu gères ton corps comme une entreprise. La nuit t'appelle t'es sous son emprise. Elle aime faire la vieille.